السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي في الله. اليوم هنحضر مع بعض وجبة البيض المسلوق، الوجبة التي يعشقها جميع طيور الزينة. والنهاردة هنضيف على البيض المسلوق خلطة أنا عملتها بنفسي. الخلطة ديت بتمد الطائر بالعناصر الغذائية اللي جسمه بيحتاجها والأملاح، وهي عبارة عن بذور فجل، بذور جرجير، بذر كتان، وجنين قمح، وشوفان مطحون، وبعض القليل من الفول المطحون. وخلطت ده كله على بعضه زي ما انتوا شايفين، بقى بودرة زي ما حضراتكم شايفين. وهنجيب دلوقتي طريقة التحضير: هنجيب البيض زي كده بعد ما نسلقه، ونبتدي نهرسه بالشوكة بالطريقة دي عشان ننعمه شوية. ههرس البيض وارجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني احبائي في الله بعد ما قمت بهرس البيض. وابتدي دلوقتي احط عليه الاضافات. احط مقدار معلقة صغيرة من الخلطة ديت على وش البيض، ومعلقة صغيرة تانية من الخلطة. الكمية اللي اتحطت بمقدار معلقة صغيرة، واقلب بالشوكة تقليب كويس. بعد ما اقلب الخلطة كده اصبحت الخلطة جاهزة لتقديمها للعصافير. واتمنى اكون النهاردة فدتكم بمعلومة جديدة، واكون قدمت لكم محتوى يفيدكم ولو بحاجة صغيرة. وشكرا لكم، واتمنى انكم تدعموني بالاشتراك في القناة والضغط على زر اللايك. واشكركم احبائي في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.